صباح الخير الغزولات ديالي، كيف صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى من كل قلبي انكم تكونوا بخير وعلى خير. جيت معكم البنات بفيديو جديد ان شاء الله، غادي نشاركها معكم. بيان سور باقي ما شاركتكمش الموبل ديالي كي داير وكيف جا. المهم جاي يهبل. كيف كتشوفوا باقي لي ديك لي بوني ديالو، بقاو لي لي زاكسيسوار ديكوراسيون داكشي. المهم اليوم غادي نمشي نجيب لسام حويجاتو ونشوفوا ان شاء الله توتالوغ. دابا غادي نمشي نلبس عليا وانا معكم حبيبات ديالي. المهم انا راني مشيت الاوركسترا، مشيت لسيرجو ماجور، خديت لسام داكشي، جبرت كلشي ايوا صافي. الغزيله ديالي دابا راني حدا الينيا. المهم الينيا هي هادي، راهي حدا بيوت الناس دو مونط لا جولي، راه حدا بيوت البنات وصافي. غادي ندخل عندهم ديكوراسيون زوينه ودايرين ديجا واقيلا موان 40% على داكشي نتاع المطلات وداكشي نتاع الناموسيات. المهم ما علينا، غادي ندخل للبنات وغادي نشوف واش نلقى شي حاجه تسلك لي. اذا ما جبرتش المهم نصور لكم شي حاجه تصورتهم لي صاحبتي البارح جات هنا فنين، ضروري خاصكم تشوفوهم. يلا البنات الينيا جابوا لا ديكوراسيون تهبل. جبرت هادو البنات ولكن جاوني غاليين الصراحه. الوحده دايرين لها 7 اورو الوحده، يعني الا خاصني على الاقل جوج. واصلا ماشي هادو اللي بغيت انا الفاز، يعني فريمون كنت بغيت شي حاجه دايره بحال امبلوم، بحال هذاك ديال الطير، بحال ديك الشكل ويكون في البيج ولا فريمون. ولكن ما كاين لي موديل هكا في الخضار وهذا زوينين. سينو بغيت شي حاجه في هذا اللون، فهمتوا؟ هذا اللون زويون، البيج بارد. والمشكل لي فاز بحال هكا اللي بغيت ملي كيغليوهم غادي ندوز الاكسيو على ود الفاز، وخفت انني مني ندوز الاكسيو الا دزت الميزون دوموند نلقى ما حسن ورخيص. والله ما عرفت. كنت كنوري لكم شويه لا ديكوراسيون اللي هي تهبل. وباقي راني هنا غادي نشوف المرايه، نشوف شحال كيديروا عندهم. مي جاوني شويه غاليين ابارابور الفاز، يعني بحال هكا صغيور 25 وهذا جاني شويه غالي، ولكن على حسب الطرافاي ديالو داكشي ما عرفتش. توكا السامبل جاوني غاليين. هادو قبيل كيتحركوا دابا يطيحوا عليا الغزولات ديالي. المهم جربت لكم شويه، مي بغيت غير نوري لكم اللوينات اللي كاينين هكا في الينيا، شنو كاين طوندونس. مثلا بحال اللي شفتو كيخلطوا الموطغد مع الزرق، هذا تري على مود زوين بزاف، كيعطي منظر غزال. وكنوري لكم هكا شويه ديال لي تيراس، كيفاش كيحطوا الطبيصلات، كيفاش هذه يعني الانسان كياخذ فكره. واي وحده باغا تفرج دارها ولا كنصحك مليون في المية تمشي سوغ لي زيماج هكا ديال لي سيت اللي كيبيعوا هكا لي موبل، لي سال مونجي، لي تروك بحال هكا، كتاخدي منهم فكره كبيره للديكوراسيون. باسكو هما فنانين في هذا المجال، يعني هما كيكونوا كيجيبوا شي حد لي سبيسيال في هذا المجال. وهنايا كنت كنوري لكم الفاز، الشكل ديال الفاز اللي بغيت بحال هذيك القرعه ديال الشراب بحال داك الشكل د لا فورم. وهنا دايرين ديكوراسيون زوين بزاف وفي اي حاجه صراحه كاينين دي تروك زوينين. ما مريت لكم غير فيت في وصافي. فوالا البنات، المهم انا خديت ديك بلانت ارتيفيسيال ولا ما عرفتش كيغليوهم، كتشري غير ربيع واحد ما نعرفش شحال. وانتو كانوا تما لي زوينين بالخضر، مي انا بور لانستون ما بغيتش خضر، بغيت بيج. وحتى نشوف داك السعيله ما عجبنيش، بغيتو سامبل يبقى داكشي نوتر، يعني يكون واحد الفاز ترونسبارون. هذاك ما عرفتش واش يكون ترونسبارون ولا لا. شريت واحد الفاز حقا من سونتر فيل زوين صغيور يهبل، غيعجبكم 100%. مي ما عرفتش اكزاكت فين نديرو هذاك، يعني صراحه عجبني وصافي وخديته. غادي ما بغيتش انا نخرج اليوم نورمالمون، والله الا خرجني غير الحويجات وهذا الشيء. بغيت نكمل لونطري باش نوري لكم الفكره اون جينيرال. سينو غادي نمشي لاكسيو ديريكتومون، راه مون بومبوش لي ندوز لو ديريكتومون لبلاصتو ونمشي نشوف واش تما الفاز، نشوف نسايي نلقى فاز ترونسبارون يكون صغيور الفم ديالو، باسكو خاديه غير دو ديك جوج بلانت، يعني خاصني شي فويه ما يكون مزيرهم كوميم. هاي والله العظيم الا شويه ما كنجبرش شنو بغيت، سورتو ملي كتجبري شي حاجه بغيتيها ملي كتلقاي الثمن ابوزي، يعني ما غاديش تمشي تعطي واحد الثمن اللي خيالي في واحد الحاجه جوست باسكو انت محتاجاها دابا. ناري البنات، كنت غادي ندير واحد الفضيحه، كون ما بانتليش غواميغلا من هنا حدا اكسيو، والله كنت نسيت لي بواني ديال التيغوار. دائما كنسى الحاجه على من خرجت، شفتوا؟ ايوا غير نسالي من اكسيو غادي نطير عند الغواميغلا. ناري اليوم غادي ربي يحفظ وصافي، ندير ديزونفيكتور، ندير كلشي. نو جابوا هذوك ديما دابا هذاك في الكحل والبيض صافي لونطو خارج. البنات انا جيت
الغواميغ. المهم كاين لاكو بيان سور، ولكن كل واحد كيحترم لا ديستانس ديالو. وعلى ما ندخلوا الغواميغ ان شاء الله ونشوف على الله. لقيت لي بوني اللي غيعجبوني، ولقيت هنايا دايرين واحد اللعيبه باش الماكله هكا شويه ديال التسع وقيل ما عاود داروا الكراسه بدلوا شويه. صافي لونطو ما جيتش الغواميغ لا بدلوا داروا الكريسات زعما اللي بغى ياكل شي حاجه. البنات بعد عناء طويل وانا كنقلب. المهم عاد وصلت لعندهم هادو ديال البيبان. المهم كاين بليزور شوز، ولكن بحال اللي ما عجبوني زعما حتى لتما. عندي الظرفه هادي. المهم غادي نشوف نخمم وانا معاكم. الغزولات ديالي المهم خديت اللي خديت حتى داك الساعه نوري لكم في الدار. جو سي با ساتيسفيت دو ماشي هادشي اللي كنت بغيت، مي جي با الشوا دو فاسون جي با الشوا. وما كنعرف حتى شي مغازا اخرى قريبه لي اللي غادي نلقى فيها هادشي. الينيا نسيت ما سولتش باسكو فريمون ما كانش كيبان لي بلي ما كاين تما والو. فوالا سينو كوا سينو خديت هادشي وما لقيتش باقي المرايا نغيا. اخر حاجه غادي نديرها هي نمشي عند بابو. الا جبرت شي حاجه عند بابو تبارك الله ما جبرتش عنده راه غادي ما عرفتش شنو غادي ندير اصلا. ما عرفتش فين نجبر هادشي. اكسي وما كان فيه والو. عرفت بغيت شي مرايا هي سامبل عاديه ديال الدجاج عباد الله. المهم تبارك الحبيبات ديالي يلاه وصلت للدار. عرفتوا ما نعاود لكمش والله شحفانه وجاني العطش. وكانت الحراره اليوم فيها الريح والبرد، ولكن في الطوموبيل كانت واحد الحراره طيبه. المهم ما علينا، خلوني كنستنى بزاف في غواميغ حيت خديت هاد المرايه هادي. ندمت علاش خديتها والله العظيم. هي زويونه عجبتني، ولكن ديك الثانيه اللي استنيت في الدرايف بزاف. خاصني نحلها باش نوريها لكم. هاد المرايه هي ولا لا هي هادي نورمالمون عندها واحد طريف الجلد كتعلق منه. المهم خديت هادي غادي نوريها لكم. كانت في شويه ديال البرومو، كانت دايره واقيلا 24 اورو و تقامت عليا ب 17 اورو. المهم غادي نوريها لكم. غادي نوري لكم غا لي زاشا وداك الساعه ندير لكم الريزولطا فينال في الدخله د الدار باش هكا تشوفوها. واخا الصراحه ما كملتش، واخا الصراحه داكشي اللي بغيت ندير بقات لي ديك لاباجوره ولا هذيك اللي كتشعل الضو. اللامباد تكون زويونه، يكون عندها الفاز من التحت زويون. جبرت، ولكن جبرتهم غاليين لدرجه كبيره. حتى نمشي لايكيا ولا حاجه بحال هكا، ولا نشوف اكسو الا دخلوا حاجه جديده صغير. مي دابا غادي نوري لكم بداكشي اللي عندي غير من الدار، وداك الساعه نحيدهم ونردهم لبلايصاتهم. المهم نوري لكم غير كيفاش غادي تكون، نقرب لكم الفكره. الحاجه الاخرى اللي شريتها وما كنتش ساتيسفيت عليها هما هاد لي بواني هادو ديال الموبل. شفتوا كي دايرين؟ هما صراحه ماشي نقريين، ماشي دابيين، ماشي كحلين، ماشي ماغون، هما في الكغي فونسي. كنظن انه يا ربي ملي تميلونجا معاه يبان بحال الكحل شويه. كنتمنى يا ربي باسكو ما بغيتش انا هاد اللون، مع انه راه عندي في الرجيلات ديال ديك الموبل مي ما بغيتوش. اون بلوس دو سا ساويين 6 اورو الواحد. يعني دابا انايا عندي خديت 6 ب 36 اورو كوميم. ما كاينش لو شوا وغاليين صراحه. جو سوي با ساتيسفيت مني كنحتاج شي حاجه ديال هادشي ديال ديكشي نتاع اليدين د البيبان، اولا شي ديتايات غير صغيورين، مثلا بحال ديك الربيع اللي بغيت ديك الريش في البيج. شي ديتايات غير صغيورين كتلقايهم يمكن غير سوغ انترنت وما تجي تكومونديهم ويوصلوك حتى يكون فات الفوت. اون بليس دو سا ما كنشوفهمش، يعني ما عارفاش كيفاش غادي يوصلوني. فوالا المهم هذا بالنسبه لهادو ديال الموبل والمرايه. هادشي اللي لقيت في الغواميغ. ومني مشيت لسيرجو ماجا دزت تما واحد المكازا غير وحدها كتبيع بحال داكشي ديال الدار السبايغ ولا ما عرف. وكان بان لي هذا الفاز هذا هبلني، عجبني بزاف. هذا هو نحطو ليه في الصالون. المهم عجبني، كان فيه 50% داير. كان 15 اورو فاصله 90 وانا خديته ب 6 اورو. فريمون زوين. المهم المحل ديالهم واقيلا هكا سميتو الله اعلم ما عرفتش. المهم عجبني. هو صغير ماشي كبير، ها كيف كتشوفوا معايا غير صغير، ولكن غيجي زوين في المنظر. يمكن دابا نيت غادي نحطو نزوق به، ومن بعد عاد غادي نشوف فين غادي نديرو. فريمون عجبني. فوالا هذا 6 اورو. راه كاينين باقي بقاولات تما الا بغيتو شي وحده فيكم تمشي. دابا غادي نوري لكم لي تونو البنات. بيان سور غادي لي تونو حطيت فيهم هادو هما اللي خديت من الينيا 7 اورو الوحده. البنات كتمشي بحال هكا وحيده فيها هذا، ولكن زوينين عجبوني الصراحه. بيج شويه. المهم راكم عارفين هذه ما غاديش تمشي في هذا.
ما غاديش تجي زوينه، خاصني نقسم هذه ونحطها هنا عاد باش تجي زوينه، فهمتي؟ غيجي واحد فيها، فهمتوا؟ سينو هكا بثلاثه نو ما غاديش يجي فيها، سي ترو بوغ واحد الفاز صغيور، فهمتوا؟ يعني بزاف على واحد الفاز صغير. وانا صراحه بغيت هادو لواحد الفاز اللي غيكون ترونسبارون ولكن يكون كبيبر، يكون شكله زوين مشى مبومبي بحال هكا، من هنا مشى بحال القريعه، فهمت؟ فوالا دابا نوريلكم شنو شرينا للعيد للصام وميمتو الحويجات الصيف. بصح لا تونو ديال العيد باقي حيرانه، ما عارفاش شكون فيهم اللي غادي ندير لهم. المهم راه عنده هنا بزاف، وهذه خديتها من اكسيون على ود الفاز الا بغيت نعمرو. المهم كتمشي بحال هكا ديكوراسيون. وانا خديت بزاف د البيسات، هو صراحه ماشي البيسات اللي كيموري، المهم خديت له داكشي اللي غادي يحتاج دابا للصيف هذا. المهم البيسه الاولى اللي بغيت نديرها له ان شاء الله للعيد، خديت هذا الشورت هذا في الزرق كيف كتشوفوه هكا، وفيه هاد اللعيبه هنايا بالصفر، مشى سامبل زويون. ومن هنايا عنده جياب بحال هكا. المهم ما كيبان لكمش مزيان باسكو كنصورها بالتليفون. فيهم اللوينات، هاد اللوينات اللي دخلوا هاد النوفيل كوليكسيون دابا ديال سيرجو ماجور، دخلوا فيها هاد اللوينات الصفار الزرق الزرق فونسي الاحمر. هاد الشورت هذا داير 20 اورو، 20 اورو اللي داير هاد الشويرت هذا. وخديت له معاه هانتوما، خديت هذا وخديت معاه هاد التيشورت هاد التيشورت هادي اللي فيها الزرق خفيف، ومن هنا فيها الزرق مجهد والزرق خفيف، يعني غادي تماشى مع هاد الشورت هذا. عجبتني. واصلا حنا خدينا له ديك النهار الصنداله من جيوكس فيها الزرق هكا خفيف مع الزرق فونسي بحال هكا، غتجي فنيونه. لا فونسي على هذا بلو مارين كنا خدينا له، غتجي فنيونه. المهم التيشورت هادي البولو بلوتو دي بولو بحال هكا زوينه. اللي عجبني فيها كاع هو هاد اللعيبه هنايا، وما كنتش شفت هاد المنظر اللي عنده في الظهر. الصراحه ملي شفتو عجبني عاد كتار وكتار وكتار كيحمق. جابوا لك كوليكسيون حقا ديال الموتور وديال هادوك اللي كيلعبوا التنس، زوينه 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 بزاف. غادي تجي مع هاد الشورت غزالين. فوالا بالنسبه لهاد لا توني هكا. وخديت له معاه بالنسبه لهادي اللي بغات تعرف الثمن باغ اكزومبل باش تشري ولا، هادي دايره 17 اورو. هاد لو بولو داير 17، الشورت 20. وهاد لا كاسكيت هادي معاهم، ديت له هاد لا كاسكيت معاهم فيه الزرق خفيف بحال هاد الزرق، وفيه هاد الموتير هذا بحال اللي عندها في الظهر في هاد لو بولو زويونه. البنات اللبسه ديالو مريحه. هذا داير 13 اورو. فوالا زويون فريمون زويون. المهم هذه هي اللبسه، بوتيت هذه هي اللي غندير له في العيد، باسكو وحده اخرى كانت عجبتني للعيد في الاحمر مي ما لقيت لهاش شي شورت، ما عرفتش واش ندير لها هاد الشورت. خديت شورت اخر لسام، يعني خديت له غير جوج شورتات، هذا بالزرق وهذا، حتى من بعد نشوف واش نزيد له حاجه. الصراحه ما جبرتش بزاف، يعني ما كانش بزاف ديال الشورتات. كان هذا وكان هذا، وكنظن ما كانش شي واحد اخر يعني في الشورت. كاينين السراول وي، سينو الشورت كاينين هادو. حتى واحد كنت شفتو في لو سيت في نوفيل كوليكسيون في الزرق خفيف وعنده الجياب، ما كانش يعني ما عندهمش. فوالا حتى يجيبوا داك السعر هذا بشويه وغادي يجيبوا. كنت شفت لي بيجاما اوسي كنت بغيت ناخذ له بزاف بالشورت، ما كانوش يعني باقي ما دخلوش كلشي. فوالا البنات هذا الشورت في الصفر زوين اللون ديالو. المهم كل واحد الذوق ديالو. انا كيعجبني هاد اللوينات. المهم مشى هكا عندهم نفس لا سانتور تقريبا مع لا كوليكسيون. فيها هاد الموتور هذا، وراه فيها هنايا كيف قلت لكم لا كوليكسيون ديالهم هاد المره الصيف فيها هاد الموتور بزاف. ومن اللور مشى سامبل بحال هكا، سامبل هيدا. المهم ها هو زويون. هذا غادي يتمشى لي مع بزاف ديال الحاجات خديتهم له هنا. وحتى داك الشورت الزرق، يعني اصلا البلوبار ديال الحوايج ديال سيرجو ماجور كيجيبوهم في اللوينات اللي بحال فهمتوا، وما عندهمش بزاف ديال البياسات وديك الشيء. المهم خديت له بيجاما وحده هي اللي جبرتها غادي تجي زوينه وتجي مريحه وخفيفه. انا بالسروال نورمالمون بغيت له انا غير بالشورت، مي اللي عجبني فيه هو هذا السريويل هذا عنده مزير من هنا، تقدر تطلعيه له، تقدر واخا يجي كبير زعما يطلع زويون. فوالا بالنسبه لهاد البيجاما هكا دايره. فوالا فيها هاد لي ديسان هادو ديال الحرب، عجبتني خفيفه وعندها اليديدات. هذه دايره 21 اورو. 21 اورو بيان سو على حسب لاطاي البنات. كاين اللي تدي لاطاي صغيره نتاع عامين تقدر تاخذها غير ب 19 اورو. شحال ما زدتي لاطاي شحال ما كتزيدي 1 اورو.
المهم سيرجيو ماجور ديما هكا، ما عرفتش لي مغازا اخرين. فوالا بالنسبه لهذه. والشورت نسيت ما قلت لكمش الثمن باش نكمل فيت ولا لا، حيت مني كان ما كنقول لكمش كتقولوا لي ما قلتيلناش الاثمنه. الشورت هذا غالي على الاخر، هذا داير 25 اورو البنات، الاخر كان داير واقيلا 20، هذا 25. فوالا بالنسبه لهذا. وهاد التيشيرت والله ما حليتها، غير شفت فيت فيه هكا مني مشيت ولقيت فيها هاد اللعيبات عجبوني، ولقيتها غادي تمشي لي مع الشورت الزرق وتمشي لي مع الشورت الصفر، وانا ناخذها والله الا خليتها باقي بالكاريط ديالها. المهم هي سامبل اون فيت، ماشي شي حاجه سبيسيال مي زوينه. ها فيها هاد اللعيبات هادو زعما كيلعبوا ديك التنس صافي، وفيها ديك الزرق هكاك عجبتني. غادي تجيلو مع هذا، تجيلو مع هذا باسكو فيها ان غابيل ديال الصفر، شفتو غتجي زوينه، تجي مع الحمار، تجي مع هاد اللوينات كاملين، وتجي حتى مع داك الزرق نيت اللي خديتلو، حيت الزرق ديالو خفيف شفتو، حيت هذا مجهد والزرق ديالو خفيف بحال هذا الزرق هذا، يعني غادي يجيلو مع كلشي. كيف قلت لكم لا كوليكسيون ديالهم دائما هكا، سواء في الشتوى سواء في الصيف. مني كتاخدي له حاجات من تما تاخدي له سروال واحد مثلا تلبسيه له مع كاع ديك التيشورطات ولا ديك الحويجات. المهم هاد التيشورت هادي كان دايره 14 اورو، 14 اورو وهكا. وحاجه وحده اللي خديتها له سخونه شويه، حيت بغيت نديرها له سواء في العيد سواء هذه في العيد ضروري، حيت دابا باقي البرد. كتحسي كتخرجي كتحسي بالبرد فريمون، البرد الريح ان شاء الله الا طايب الحال راه صافا، ما تصايبش الحال. المهم خديتها له كبيبره شويه باش تبقى له، يعني باش زعما تجيه مريحه ما تجيش مزيره صافي قدو حدو. المهم الا قيستها له وجاتو حدو قدو غادي نجيب وحده كبيره عليها شويه صافي البنات. المهم خديت له هذه هي الغاليه في لي زارتيكل، كنظن هي الغاليه فيهم. المهم هكا جيلي زويون من هنايا كيف شفتوا اللوانات بحال تقريبا. هذا عنده هنايا بحال داك البولو، وعنده هنايا واحده اخرى ما رديتلهاش البال، فيها زعما التاريخ فوق دارو سيرجيو ماجور فوالا. هيدا دايره عندها هنايا هذا لو زيب هذا، وصافي من داخل خفيفه زعما ماشي شي حاجه اللي مجاهده، غير هكا كديريها له من الفوق الا برد الحال ولا الا مثلا حتى في الصفر بعض المرات كنسافروا كيكون البروده على البحر ولا حاجه كديريها له على الحويجات. هذه البنات دايره 27 اورو، هي الغاليه كيف قلت لكم في لي زارتيكل اللي خديت. كاين ديك الشورت الصفر وهذه 27 وخديت له تيشورت اخرى، خديت له شي 3 د لي تيشورت نو جوج تيشورتات و3 ديال لي بولو، لا 3 د لي تيشورت و3 ديال لي بولو وجوج شورتات وطربوشيك. المهم عليه نسالي توت فاسو عجبتني هذه، عجبتني بزاف هاد لي ديسان اللي فيها الصراحه مزيونه، وفيها هذيك الموتور كيف قلت لكم، وفيها هادشي اللي خارج هكا 3 دي يعني بومبي شويه هنايا. وهما صراحه لي تيشورت مقربين بزاف يعني تقريبا بحال كلهم. غادي تشوفوا معايا شنو بغيت نقول لكم. مي كيعجبني البيض كيوسخوا لي دغيا، سي بور سا خديت جوج واقيلا في البيض باش هكا حتى الا ضاع لي واحد يبقى لي واحد. المهم هذا حتى هو 14 اورو، لي تيشورت عندهم دايرين 14 اورو البنات فوالا زويون. وخديت له هذا حيت حمقني الصراحه، غزال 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 غزال. غادي نديروا له مع الشورت الصفر، سينو نديروا له مع شي جين خور ولا شي شورت اخر يكون عندي ما عرفتش. اورانج عنده واقيلا الا باقي كيجيه ما عرفتش. المهم زوينه. اللي عجبني فيها هاد الالوان هادو هنايا، وهاد لو ديسا هذا زوين تاع ديك البوس وكل شيء فنه. وحتى هادي كنظن لا هادي دايره 17 اورو، ماشي نفس الثمن يعني ماشي كلهم نفس الثمن لي تيشورت على حسب، حيت هادي فيها هاد الصدايف مختلفه. هادي دايره 17 اورو البنات. فوالا بالنسبه لهادي. وخديت له بولو اخر في هاد اللوين هذا، وغادي يجي مع ديك الشورت الزرق كيف قلت لكم. هادشي كله غادي يجي مع الشورت الزرق، وحتى هادي تجي مع الشورت الزرق، يعني ما محتاجاش ناخذ له شي شورت اخر اولا شي سروال اخر. فوالا البنات بالنسبه لهاد لو بولو حتى هو هكا. المهم الخدمه ديالهم زوينين، وانا كيعجبني الكاليتي ديالهم الصراحه البنات، واخا الثمن ديالهم كيكون شويه غالي مي الكاليتي ديالهم غزاله. مي بحال هاد لو بولو هذا راه رخيص ما غاليش. الثمن ديالو بحال الثمن ديال لي تيشورت 14 اورو. نورمالمون لي بولو كيكونوا ديما غاليين كتر، مي هذا راه رخيص يعني 14 اورو. ما عرفتش شنو في الكوليكسيون ولا اونسيان. البولو اللي عجبني بزاف من نوفيل كوليكسيون هو هذا اللي حمقني عجبني بزاف البنات. بهاد لو ديتاي ديال الالوان جاو متناسبين، واليديدات وحتى الديسه اللي داروا فيه ديال البحر لي باطون وديكشي جاو غزالين.
صراحه هذا نورمالمون اللي كنت باغا نديرلو في العيد مع الشورت صفر، ولكن مني قربتهم مع بعضياتهم جبرتو شويه، ما عرفتش بحال لي اوفر مع الشورت صفر وما عرفتش، نتوما قولوا لي. وفي صراحه مني درت بحال هكا جاني بحال لي اوفر، ما عرفتش هانتوما جاني بحال لي مجهد، جاني بزاف بحال لي بزاف مع الشورت صفر. سينو مع الشورت الزرق غادي يجي معاه امبيكابل، ولكن ما بغيتش يعني يرجع، ما عرفتش كيف بغيت نقول لكم، ما بغيتوش يكون مع هذا الزرق هذا، زعما بغيتو يكون في شي حاجه اللي خارجه اللون ديالو كتبان غير شويه فيه. يعني الصفر دابا حتى نلبسهم لو اونصومبل وغادي نشوف داك الساعه ونختار شكون اللي غادي ندير له اللبسه د العيد. المهم الصفرة انا عجبتني بزاف، وبوديت غادي نبقى في الصفرة حيت اصلا في العيد غادي يكون شويه البروده باش ندير له ديك الجيلي اللي كيمشي معاه. وصافي الحبيبات ديالي هادو هما لي زاشا. بقى لي هنايا غير تقشرات، كنديرو دائما تقشرات هكا من تما سوا لا كاليتي وهداك الشيء كيعجبوني. فوالا البنات التقشرات هادو الصغارين هكا قصيصرين مع سبرديله، وهادو خديتهم له على ود اللبسه اللوليه اللي وريت لكم بالزرق والصفر. فوالا دايرين 6 اورو التقشرات عندهم، دايرين 6 اورو كاملين الكبار والصغار. وخديت له هادو على ود الا لبست له شي شورت ولا شي سروال قصيصه هذا نديرو له طالع بحال ديك السيستيمه اللي وريت لكم تاع التقاشر مع الصايه انا اللي كنت دايره. ايوا بحال هكاك ويدير السبرديله ديالو مع شي شورت، هذا تجي فنه على حسب الستيل اللي غادي ندير له. كيعجبوني هاد نوع التقشرات، وهادو ديال الصيف يعني ماشي هادوك اللي عنده ديال الشتوى، هادو خفافين واخا يبانوا لكم هكا راهم رقاقه. تشوفوا يدياتي شفتوا يعني ما غاديش يسهطوه. المهم خديت له جوج قصار وجوج طوال كنظن. وي فوالا اللي لقيت عندهم هادو خديت هادو، يعني ما لقيتش شي حاجه زياده لو كان خديتها، سي باقي ما دخلوش كلشي. هذاك ساعه وداك ساعه ونرجع لعندهم الا احتاجيت عاود شي حاجه، ونرجع لعندهم على ود البيجاما ان شاء الله. صافي وهذه لا كوليكسيون تاع ديك اللي كيضربوا بالتنس فوالا التقشرات ديالهم. وغادي نلبسهم انا حتى مع هذا البولو الاحمر هذا نلبسهم انا. وكاين هاد التقشرات هادو ديال عاوتاني داكشي نتاع التنس كيف قلت لكم، حتى هما تقدري ديريهم مع هاد البولو هذا تقشره طوال وسبردينه. المهم هما هادشي اللي خديتها البنات. غادي نجمع هادشي نمشي نصايب لكم لا ديكوراسيون ليه، ونحاول اورغانيزي داكشي كيف بغيت في العقل ديالي، وان شاء الله على الله يصدق داكشي كيف بغيت ويجي زوين ويقربكم شويه من الفكره اللي بغيت نعطيكم. حيت فريمون الفكره اللي عندي في عقلي زوينه بزاف، كنتمنى انني نجبر كاع داكشي اللي بغيت. يلا معايا البنات، انا نجيكم مع الريزولتا فينال. كنتمنى يعجب لكم، ولو انه يعني حاولت ندير داكشي اللي غيقدر يجي زويون. المهم كيف غادي تشوفوا معايا، ما عرفتش واش يبان لكم هكا. الصراحه فينالمون حمقوني لي بواني، هبلوني كيف جاو معاه، باسكو كيف شفتوا الموبل صايبته كامل. خليت هاد لو تري هذا باش يبقى ان غابيل ديال اللون ديال الموبل ديالي، وفي نفس الوقت ما يجيش كله عود، فهمتوا؟ وفكرت باللي ندير له المرايه في نفس اللون، وهادشي اللي عملت. وندير له لي بواني في نفس اللون، مع انهم كانوا كيبانوا لي غري، فهمتوا؟ ومني وصلوا هنا رجعوا كيف بحال هذا اللون، يعني كانوا كحلينهم فات. غير هاد اللعيبه ديالها هي اللي كانت كتبان لك غري. فيت عجبوني، ولو انهم 6 اورو الوحده. حاجه وحده ما عجبتنيش هو المسمار ديالهم شويه كبير، الوغ الحد ديالو هو هنا. انا الموبل ديالي رقيق من هنا، سي بور سا. ودابا خاصني غير المسامر نبدلهم، وعندي العرام د المسامر. المهم حتى من بعد دابا المهم راه قادين بالحاجه، قلت غادي ندير لكم دابا. وبالنسبه لا ديكوراسيون كيف غتشوفوا هنايا الفوق عمل ديك الشبيكه اللي جاتني من شيئين، هي اللي فيها السويرتات، داكشي ديال السوار ديال الطوموبيل، سوار الطوموبيل الاولى وسوار الطوموبيل ديال دابا والمهم راكم عارفين. وعملت هنايا ديك الشميعه اللي كانت جاتني كادو من لابوني ديالي، عجبتني هنا. وهذه واخا خاويه، ان شاء الله حتى ناخذ شي وحده شي بارفا هكا من اكسيون ولا ونخويها فيها باش تبقى كدير لي الريحه. سينو نشوف شي ريحه الا كانت عندي ما كنستعملهاش وكتحل نخويها فيها. فوالا غزولات ديالي، هذا الجهه الفوقانيه هكا غادي تبقى نورمالمون هكا غادي تبقى، وما غاديش يتبدل فيها شي حاجه. وهنايا هي هذه المرايه. المهم نديوش على الروينه ديال الصباط وديك الميكات اللي اللور، حيت باقي خاصني نهبط شي كراتن هنايا. المهم المرايه بحال هكا، وكيف قلت لكم عندها هاد السميطات هادو هما في الكحل ماشي ماغو فونسي، انا جاب لي الله. المهم هما الكحل دابا راهم مطويه شويه هنايا. سينو الكادغ هكا داير في الكحل زويون. المرايه اللي با مال
ما غاديش نقدر نوقف لكم فيها، مي فريمون الي با مال. غير هو كو كان هاد ليتاجير هذا طلعته شويه الفوق والمرايه نقدر نطلعها شويه الفوق عاد حسن. مي دابا اللي خرج تري على مود المرايه ما كتهمش واش كتاخدك انتي، المرايه كتهم انها تكون حاضره شويه وحده لي زاكسيسوار اللي راكي مصايبه فوق الموبل. دائما فين ما مشيتو تلقاو هادشي. غير هو انا ليتاجير دابا الا حليته وبغيت نطلعو غيبقاو لي التقيبات، حيت هذا غير البابي بان غادي يبقاو لي التقيبات. سي بور سا ما غاديش نديرها، غنخليه بحال هكا. او الا مثلا ما بغيتش راه نقدر تو سامبلومون هاد المرايه هادي غادي نعلقها ديريكتومون في ديك المسمار هنايا ونحطها ونركبها، نديرها في لاطاي اللي بغيت انا بلا هاد الحزام. مي انا دابا كنلقاها اوريجينال هكا بالحزام، يعني بحال اللي جيتي وعلقتي شي لعيبه عجبتني. سينو بالنسبه لا ديكوراسيون كيف قلت لكم ما عنديش شي حاجه جديده هنايا من غير هادو. والصراحه فينالمون عجبني بزاف هاد الفاز هذا هنايا، وعجبني مع داك الريشه، وعملت له غير وحيده. ها نتوما عملت له غير وحده، واخا الصراحه كانت غاليه يعني كوميم 7 اورو الوحده. فوالا دخلتها ما قطعتها ما والو، قلت زعما الا جبت الفاز نحتاجها خاصني عاد نحيد له هذه، ما بغاتش تحيد غادي نحيدها له ديك الساعه نمسحو ونمسح له السكوتش اللي كنت حيدت له كان فيه البروموسيون. وفوالا يعني هكا حمقني فريمون زوين هذا الفاز. راه باقي عندهم الا بغيتوه فريمون زوين، وبالثمن 6 اورو راه كنشوفوا يستاهلها باسكو حاجه زوينه من مخدوم زوين. صافي هذه حتى هي تستاهل داك 7 اورو، يلا مني جات زوينه تستاهلها. والحاجه اخرى اللي ندير هنا ولكن ما غاديش نستعمل هذا باسكو باقي ما استعملتهمش في بيت الناس، كنت باغا نعلقهم ودابا مني ما علقتوش قلت نوتيليزيه هنا كديكور. دابا هذا غادي نغارديه هنا، غادي ندير فيه شي تصويره ديالنا حنا بثلاثه انا ومراد وسام، نشوف واش عندي شي وحده نخرجها هكا طويله. سينو تو سامبلومون نقدر ندير لها حتى هكا كنظن وي فوالا حتى هكا زوينه. وقيله ويلا كانت عندي شي تصويره هكا عاد حسن نديرها هكا. نو شنو بان لكم واقف حسن ياك؟ قيله واقف حسن. المهم ما علينا، دابا نديرو حنا بفورما ديالو العاديه و ابري ونشوفوا. دابا راهي كنوريكم. وهنايا نورمالمون شنو كنت باغا ندير، شوفوا هنا كنت باغا ندير ديك الفاز ترونسبارون مع هاد الورد هذا، دابا نخليوه هذا يعني فوالا زوين. وهنا كنت غادي ندير واحد لاباجوره اللي غادي تكون كتشعل الضوء ولكن في البيج، وعندها واحد الباز اللي غادي يكون في هذا اللون هذا البيج، وهي تكون زعما من الفوق هكا كلها بيج في واحد اللون خفيف بحال الابيض او لا بيضه تكون زوينه. وهنا يكون واحد الكادغو معاه شي حاجه هكا خفيفه. ولكن دابا مع ما لقيتش كلشي، المهم درت هنا ديك هوم اللي كانت معلقه هنا درتها هنا، غنخليها هنا جات زوينه حتى هي فيها ديك الغابيل ديال لو بوا. صافي دابا هادشي غادي نخليه هكا. مي اون فيغيتي انا شنو كنحط هنا. المهم اون فيغيتي البنات راني حطيت الصوينيه ديالي صراحه كان عندي فيها ديك الغونجمون ديال شيئين الكبير، ميم هنايا ما غاديش يجيني. دابا اللي كنت فكرت المهم هذه ما غاديش نحطها هنايا الا درت الصينيه حسينو صافي تخو. الصوينيه ديال لي بارفا ضروري كنحطها هنا باسكو كنجي خارجه كنديرها. هي هذه غادي تبقى هنايا في الايامات العاديه، يعني هادشي اللي غادي نقول لكم لا فيغيتي غادي تبقى هنايا حيت كنستعملهم في الايامات اليوميه وما عنديش كيفاش ندير لهم. كيعجبوني يكونوا حدا يدي، الا في حاله خويت شي مجر من هاد الروينه اللي فيهم حتى هادو راه خاصهم واحد النهار بوحديتهم نخويه ونديرو خاص ديال لي بارفا، يكون المجر الاولاني مثلا فيهم يكون خاص لي بارفا تما غادي نتهنى منو نيت. المهم هانتوما هكا وقولوا لي الراي ديالكم واش زويون بلي بارفا، ولكن صراحه صغيره نافور بلي بارفا فهمتوا يعني ما زوينش بزاف بلي بارفا. المهم انا رجعت كلشي كي كان باش تعطوني الراي ديالكم وباش يبقى لكم هادشي في عقلكم. فوالا. المهم بالنسبه للتصويره حتى الا درت فيها شي تصويره ديالنا بثلاثه ما يكونش باللون، غادي تكون تصويره بالابيض والكحل. فوالا غزيولات ديالي، نيزيتي با انكم تقولوا لي شنو فكرتوا، شنو بان لكم، واش عندكم شي فكره اخرى على شنو نحط هنايا. المهم على الفوق اي حاجه، مي ما تطلبوليش غير نحيد لي تاجير، ما غاديش نقدر نحيدو، عطوني شي حاجه في هذه المنطقه هذه. البنات المهم رجع شعري كله حالته مسكين طالع للسما. المهم كملته وكنتمنى يكون عجبات لكم دخله الدار. فريمون ما عنديش شي دخله كبيره تما، جهه الاخرى فيها صبيبطات، فيها واحد المبلي عادي هكا فيه صبيبطات صافي البنات، يعني ما عنديش تما شي حاجه. عندي الباب كتدخلي ديريكتومون كتلقاي هذا فاصل الباب اين فوا كتحلي الباب. فريمون عجبني بزاف، بدل عليا بزاف د الحاجات، زوين صراحه فرحانه وانا دايراه ورياليزيتو ديكشي. نتمنى من كل قلبي انه يكون نال الاعجاب ديالكم، والخريجه كانت خفيفه ظريفه يعني ما شاركتكمش شي حاجه.
المهم كنتمنى بعد هاد الريزولتا هادي تنال الاعجاب ديالكم. وبالنسبه للزواق كل واحد والذوق ديالو، كل واحد كيف كيدير. كاين اللي غادي يعجب له الميوبل بالكحل، مي انا كان كيجيني ما جايينيش كاع نهائيا في ديك الكوا. دخلت الدار صغيره وعندها ديك بابي با في الباج، يعني بحال البابي بحال الباركي اللي عندنا في الدار، يعني د الخشب، وهو في الكحل غمق لي لا بياس ديك الدخله، صغرها وغمقها وما كانش تما شي حاجه كتماشى معاه. فوالا البنات، حتى من ديك ليطاجير اللي عندي كان فيه العود، يعني فيه العود خفيف بحال دابا الموبل اللي عملت. سي بوغ سا. المهم كل واحد وذوقو ان شاء الله يا ربي. اي حاجه درتها غادي نشاركها معكم، وان شاء الله اي فكره جاتني ولا طاحت عليا راني معكم. المهم تهلاو لي فراسكم بزاف، كنحماق عليكم وحده بوحده وكنبغيكم بزاف. باي باي، تهلاو فراسكم، ما تنساوش لايك وابوني. باي باي.